شتك جايبه معاك باليزه، ياك ما مسافره؟ بغيت غير ندير فيها حقي من الممتلكات ديالك. وديك الساعة كنتي تجيبي معاك غير شي شيك نسني ليك. بغيت الصحافة يشوفوني وانا هازه الفلوس باش تفقس ليا على خاطرك. هاي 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 على الصفريطه، جاية موجده لكل شيء. وقول لي يا وليدي شكون هذاك اللي معاها؟ وهذاك الصديق ديالها الوالده. قول لي انتيا علاش جايبه معاك هاد البوكيمون الملون؟ ماشي شغلك، نجيب اللي بغيت. صافي سكتونا، غنبداو الجلسة ديالنا. حنا عارفين باللي نتوما بجوج موافقين على الطلاق، وكما كيقول القانون خاصك السي حكيمي تقسم الممتلكات ديالك مع الطليقه ديالك. والسي كريط دخل الحساب ديال حكيمي شو شحال فيه. انا سيدي تقريبا عندي هنايا 24. تبارك الله، 24 مليون ديال الدولار. ولا سيدي ما فهمتينيش، انا بغي نقول لك 24 درهم مغربية، ومن غير هادشي هذا كلشي تحول للحساب ديال الوالدة ديالو. كوني طاحت عليا هاد الفكرة انت ولا الوالدة ديالك؟ انا سيدي مولات الفكرة، شتا في واحد المسلسل تركي متبعة. تبارك الله عليك الوالدة. هاك بنيتي هاد البزيطيم ديري فيه داك 24 درهم هاك.